بغيت نشير ليها ومن بعد نسدو هذا الموضوع وندوزو لحاجة اخرى. داخل عليا واحد الفوج ديال les Apaches و les Zindi بخيش والبوزبال، كيشبعوا فيا سبان، على اساس داك السبان انا غيلصق فيا وغيأثر عليا. علقت السيروم ودايره الاكسجين. راه من 2016 وانا في les réseaux sociaux، شطحت في عرسكم، بقاو تسبوا حتى العام الجاي، شكون غيفيق لكم غير انا؟ باغيين ديروا شي خير، لا داعي انكم تصوروا الوجوه ديال الناس. سيروا سولوا دوك الناس واش كيعجبهم الحال. انا غنخليكم واحد الفيديو من بعد، exemple بسيط على قفة الواحد تبقاي مخلي ليه وجهه في الشبكة الالكترونيه. واو، ما هي دار، ما هو projet qui va sauver des familles، ما انتي SOS Village. ما واعر ال niveau الواعر د الكلاخ هي ملي كتقول لك شي وحده ايوا راه شخصيات كبيرة ومشاهير و des princesses بحال princesse ديالنا الله يرحمها راه كانوا كيديروا حملات الانسانيه، وانتم كيسحب لكم بان هاد الناس كيجيو كيفيقوا واحد الصباح وكيختاروا هما بيتهم راسهم كيمشيو كيعطيو المعاونات. ناري، وما عندكم حتى شي فكرة على اش واقع في l'interne، en interne اش كاين. هما كيجيو كيقرروا حكا كيمشيو. راه ال gouvernement ودول اخرى حاطه الفلوس بالملايير وكيختاروا exprès شخصيات اللي الناس كيبغيوها باش يبينوا بان حكا ديك البلاد راه عاونات وعطات لديك البلاد، على اساس ان ديك البلاد هادي 100 عام ما خلاو في ديك la région حتى حد، تريتلات وتميخلات حكا لا راه on veut récupérer. كتدويوني وانتم بنادم ما باغي يقرا، ما باغي يتفرج في documentaire، ما باغي يعرف الحقيقه، et ça marche. ها انتم كتاخذوا هاد les situations comme exemple. الله يجزيهم الخير، وزعونا دواء، ما في لا صيدليات هون ولا شيء، حكمونا واعطونا دواء، جزاه الله خيرا. يسلموا يسلموا. بالنسبة لشي ناس ما كيعرفوش يستعملوا les vidéos باش يتفرجوا فيهم، la vidéo اللي حطيت لكم ديال هذا الولد شوفوها حتى الاخر. ولكن كاين اللي كيقول لك لا راه دغيا سالات. لا، وركي على الوسط la story ديالي، وركي على وسط la vidéo، غتخرج لك regarder ce reel، عاد تفرجي فيها حتى الاخر، عاد تفهمي الهضرة فين غادا. donc ديك l'image اللي كيبيعوا ديال مشهورة كتبوس في un bébé africain وداك الفيلم، راه داكشي اللي باغيين يبيعوا. راه بصح نيت راه كاينه المحنة وكاينه الشفقة وكاين داكشي كله، ولكن راه من الوراء راه ما كايناش شي بلاد كدير شي حاجة زوينة مع شي بلاد غير هكاك حبا وانسانيا، ça n'existe pas. نتوما فين عايشين؟ عايشين معنا في الكره الارضية ولا شي planète واحدة اخرى؟ راه كاين داكشي راه بالاختيار وبالحسابات وب les détails، وما فراسكم ما يتعاود، وبنادم مطنق وجينا نتشبعوا فيا سبان. باش نسد هاد le sujet، حيت ce n'est même pas la peine نبقى نتايطالا فيه اكثر، حيت ما يمكنش face à qui، face لواحد المستوى الحاضض وبنادم باقي مضارب مع الشراوط والعفن، وشي باغي يبان على شي، وحتى جملة مفيدة ما كتسقم، والنصب والاحتيال وساحيت داكشي داكشي مع شي ماشي مع شي، c'est normal. شوفوا، سطحوا راسكم مع الحيط، ما قدكمش عندكم الحيط واحد اخر ياك. انا راه لا يشرفني ولا عرفتي شنو كنحس براسي توسخت، حيت كتقدروا تخمموا فيا انا ب la situation ديالي ما كنسواش وليحه ولادي وفلوسي حرام وهادشي كامل، وكنبقى واعرة عليكم حتى شي نهار. donc الله يعطيكم الستر، حنا ماشي كيف كيف، الحمد لله، heureusement، حيت انا لا يشرفوني نتعتبر معاكم من نفس الفصيله. اختي، انا باغا نكون من شي فصيلة اخرى. الا كان نتوما مسمي عليكم البشر ولا الانسان، انا بغيت ناخذ شي سميه انا مزيانه عاجباني، حيت انا كنعرف الواعرات كيديروا الخير بالملايير، ما كاين حتى شي حد كيسيق لهم الخبار. ايه، محتاجينش يصوروا وجوه ديال اطفال ابرياء و des adolescents، des adolescentes على كفه ولا على شي صداقه. دابا انت ولا انت كتفرجوا فيا، عجبك الحال شي حد يدير معاك شي geste ويصورك ويحطها في يوتيوب؟ علاش انت ما تقبلش على راسك وقابله على الاخرين؟ حيت هما قاتلهم الفقر. استنتجتي انت ولا انت ان دوك الناس ماشي مشكل، حتى صوري في الجبل، حتى اش عارفين، راه عطيهم مساكن. راه هذه بحد ذاتها لا انسانيه، هذه بحد ذاتها الحقره. تستغل la galère و la misère والفقر ديال الناس pour créer du contenu. Créez le contenu، ديري داكشي اللي بغيتي ديري، الله يزيدك من رزقك نتوما كاملين. انا بغيت لكم الملايير pour toujours aider les gens. ما تصوروش لهم وجوههم، respectez، احترموا ان دوك الناس ماشي من حقكم تصوروا لهم وجههم، non. عرفتو كون كانت شي influenceuse كيليمينيه مشات لشي جبل وصورات الناس، اش كانوا غيديروا ليها؟ وانتم عارفين علاش. دابا ils se sont identifiés مع ديك السيده حيت elle leur ressemble، حيت كيحسوا بها elle est du même niveau بحالهم، donc كيربيو على الكبده. واخا ما عرفتش دير، واخا ما عرفت يمكن تغلط، انا بالنسبه لي انه غلط تسجل الناس و tout sera acceptable. اما كل كانت شي بيبو سابولتكوتا سبيكوتا بيتا بعدا وصورات الناس، والله الا كلها باقي مطلعينها في الصفحات، كيشتفوا عليها وعلى ريتها. وعلاش تستغلي الوجوه ديال الناس وتستغلي الفقر ديالهم باش تباني انت مزيانه؟ متصوريهمش لالا، متصوريهمش. ترى خرب بلادي، راه كنعرفكم مزيان. رفعت الجلسه بركه، الموضوع خدا اكثر من حقه. صحاب انا ما كنصدقش وفلوسي حرام وداكشي تماما، برافو عليكم، انتم فهمتوا. donc عافاكم هذوك اللي كيبقاو تجيو السعايه وداكشي، بلا ما تبقاو تدخلوا عندي، انا راه فلوسي حرام. انا لا الزغبيه نصدقات منهم، يخرجوا لك اختي فولادك وداكشي، ناري تحيروا. من الاخر ولينا في واحد الوقت، في واحد العالم اللي الشر و les mauvaises personnes هما اللي مزيانين، اللي كيستغل شي، اللي كينصب على شي، اللي كيكذب على شي ويخرج هكا عينيه، الظلم والبهتان هكا كتشي خدام، ça marche. الفن في المعاطيه والاساليب ديال السبان وداكشي، هادشي كتلقاه داكشي طالع و les vues طالعين، حيت للاسف ولينا في واحد الوقت اللي très bizarre. C'est ce qui marche aujourd'hui. Tous les contenus de qualité ديال الناس اللي كنعرف، quelques كميشات بحال مثلا دكتور عبيد ولا بوحبوح، هادو اللي عندهم les vues طالعين حيت عندهم un contenu de qualité. اما الناس الاخرين اللي كي militent فواحد la cause ولا كيديروا du contenu ديال اللغات ولا ديال les documentaires ولا التعليم والشلحه، انا كنتبع واحد السيد كيدير الشلحه، كيقري الشلحه، هادشي ما كتلقاوش عندهم، ما واصلين لا 500 لا والو، les vues طايحين. Ça veut dire ce que ça veut dire. Bien à vous. باش نحكيو لكم اليوم على التربية الجنسية، d'accord؟ موافقين ولا لا؟ استنتجتي انت ولا انت؟ شي نهار donc الله يعطيكم الستر، حنا ماشي كيف كيف، الحمد لله، heureusement، حيت انا لا يشرفوني نتعتبر معاكم من نفس الفصيله. اختي انا باغا نكون من شي فصيله اخرى. الا كنتم مسمي عليكم البشر ولا الانسان، انا بغيت ناخذ شي سميه انا مزيانه عاجباني، حيت انا كنعرف الواعرات كيديروا الخير بالملايير، ما كاين حتى شي حد كيسيق لهم الخبار. ايه محتاجينش يصوروا وجوه ديال اطفال ابرياء و des adolescents، des adolescentes على كفور، على شي صداقه. دابا انت ولا انت كتفرجوا، استنتجتي انت ولا انت ان دوك الناس ماشي مشكل، حتى صوره في الجبل، حتى عارفين راه عطيهم مساكن، راه هذه بحد ذاتها لا انسانيه، هذه بحد ذاتها الحقره. تستغل la galère و la misère والفقر ديال الناس pour créer du contenu. Créez le contenu، ديري داكشي اللي بغيتي ديري، الله يزيدك من رزقك نتوما كاملين. انا بغيت لكم الملايير pour toujours aider les gens.